عثمان بن عفان: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه. يقول عثمان وهو من العشرة المبشرين بالجنة ومن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الخلفاء الراشدين، يقول: إني ما رأيت منظر أفظع من القبر. لذلك الرسول يقول: ألا أني نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. أقرب مشهد يصف فيه يوم القيامة هي القبور. اللي يسأل عن بيته الحقيقي، هذا بيتك الحقيقي، هذا فراشك ولحافك، نعم، وهذه غرفتك، وهذه سعتها يا جماعة. هذه الحفرة إما أن تكون حفرة من حفر النيران أو تكون روضة من رياض الجنة. تخيل هذه الحفرة نراها صغيرة، هي على المؤمن مد البصر. تخيل يدخل داخل القبر وأول ما يمشون ويسمع الميت قرع نعالهم يفتح ويمد له مد البصر. أما الآخر فيضيق عليه هذا القبر الضيق حتى تختلف أضلاعه. نعم، لذلك أعظم شيء لازم نأثثه ونهتم فيه يا جماعة قبورنا، لأن بيوتنا اللي احنا فيها الآن مؤقتة، والله مؤقتة. أنا ما أبي أقول لك وأحطمك أو كذا، لكن هذه حقيقة لابد منها، حقيقة يا جماعة لابد منها، وأن تأتي في يوم من الأيام. اهتم في بيتك الحقيقي، هذا هو بيتنا الحقيقي اللي راح نجي في يوم من الأيام. والله الكلام هذا يا جماعة أقوله لنفسي أنا أول شيء، لأن أنا فعلا أحس بقسوة بالقلب، وإذا زرت القبر سبحان الله أشعر يا جماعة أن هذا القلب مهما كان لو كان حجر أنه سبحان الله يلين مع رؤية هذا المنظر العجيب وهذا المنظر المهيب. من فوق متساويين، شوف التساوي في القبور، لكن الاختلاف يكون في باطن الأرض. منهم منعم ومنهم معذب، ومنهم من يرى مكانه في الجنة، ومنهم من يرى الروح والريحان، ومنهم من بشر برضا الرحمن سبحانه وتعالى. يا الله، منظر عجيب جدا، منظر يا جماعة يلين القلوب مهما كانت قاسية. والله العظيم نصيحة، اللي ما يصلي يصلي، نصيحة اللي قاطع أخوه وما يكلم أخوه، واللي عنده مشاكل مع عيال عمه، واللي عنده أي مشكلة خصومة، والله هذه نهايتك. الدنيا والله ما تسوى يا جماعة، والله العظيم الدنيا ما تسوى أن نتزاعل عشانها وننعادي بعضنا عشانها، لا والله هذا مكانك.